بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم جميعا أصدقاء صفحة منارة المعرفة على اليوتيوب أو على الفيسبوك أو على المجموعة الخاصة بأطفال التحضيري. قناتنا مختصة بأطفال التحضيري من دروس أو اقتراحات أو تمارين أو مراجعة، كل ما يخص أطفال التحضيري. هذه القناة مهتمة بالطفل التحضيري فقط أو التمهيدي. بالنسبة لليوم سنتطرق إلى الدرس التعرف على الأدوات. أقارن بين الصورتين، يقارن الطفل بين الصور. بالنسبة لهذا الدرس يقارن الطفل بين الصور. قبل أن نفتح الكتاب ونبدأ مع الطفل، اولا نحضر هذه الصوره، صوره المطبخ. بالنسبه للامهات كامل متواجد عندهم المطبخ وتاخذ معها الولد للمطبخ وتبدا تسمي له في الاشياء او تترك له المجال هو يسمي الاشياء. بالنسبه لي انا ما عنديش المطبخ، راني في القسم، وفرت هذه الصوره ونبدا نبدا مع الطفل. ماذا يوجد في المطبخ؟ يوجد فنجان، يوجد كذلك فرن. يولي الطفل هو يسمي لك في الاشياء، او انت هي لا ما عرفهاش ولا قالها لك بالدرجه انت تسميها. يوجد فرن، يوجد سكين، يوجد طاوله، يوجد كذلك ثلاجه. هاي الصور وانت توري له بالعقل. يوجد الكأس، يوجد كذلك صحن، يوجد كذلك إبريق. يعني ما نركزوش على واش موجود في الكتاب فقط، نسمي له جميع الأشياء الموجودة في المطبخ. بعد ذلك نتطرق إلى ماذا يوجد في الدرس، الأشياء الموجودة في الدرس نسميها له ونعيد معه. تابعوا. نأخذ مجموعة من الأدوات. كما راكم تشوفوا أنا حضرت هنايا معكم أدوات ملموسة. كما قلت لكم دائما الطفل يحب الأدوات الملموسة، يحب يشوف بعينيه، يحب يلمس. بالنسبة للأمهات يقدروا ياخذوا الأولاد تاعهم للمطبخ ويوروا لهم أولادهم للمطبخ ويوروا لهم. المطبخ غني جدا بالأدوات وبالادوات المطبخيه. اكيد المطبخ غني بالنسبه للامهات اللي يحبوا يقروا اولادهم في المنزل. بالنسبه للمعلمات يقدروا يحضروا هذه الاشياء البسيطه كما انا محضرتها انا في القسم. كما راكم تلاحظوا حضرت ابريق، حضرت صحن، حضرت ابريق كذلك، حضرت كاس، ملعقه. كما راكم تلاحظوا معايا حضرت انا في القسم، حضرت ابريق، حضرت صحن، حضرت ابريق كذلك، حضرت كأس، حضرت ملعقة، وحضرت الشوكة. كذلك حضرت اوراق. حضرت هاي اوراق. حضرت بالنسبة للأوراق حضرت صورة فيها كأس، حضرت صورة فيها إبريق، هو صورة مطبخ. بالنسبة للمعلمات اللي يقدروا يحضروا صور يحضروا. بالنسبة للأمهات هو المطبخ غني بالأشياء الملموسة. هاي ملعقة، هاو صورة قدر، وهو صورة صحن. ما تأخذ الأم الابن تاعها للمطبخ أو المعلمة تبدأ ما هذا، تسأله ما هذا، يقول لها هو الطفل في البداية مش راح يعرف كلمة صحن، يقول لها طبسي، تقول له ما هذا، يقول لها كأس أو ما شابه. ملعقة تقول له ما هذه عفوا، يقول لها مغرف. ما يتعرفش عليها. تولي الأم بالعقل تجيب تعرف الطفل على الكلمات على الأشياء باللغة العربية. تقول له هذا صحن، هذا كأس. تخلي الولد تخليه هو اللي يلمس الاشياء، تخلي الولد هو اللي يلمس الاشياء، يتعرف عليها. ابريق، ما تسأله تقول له ماذا نفعل به. هنايا تقدر تستعمل الجمل الاسميه البسيطه.
تقدر تستعمل الجمل الاسمية البسيطة. قل له الصحن نأكل فيه، نأكل بالصحن، نأكل بالصحن. إبريق نشرب به الماء، كنفرغ به الماء. تقولوا ملعقة ناكل بها، ناكل بها. أو يتعرف على الجمل، ناكل بها. الكأس نشرب بها. هكذا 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 حتى يتعرف الطفل كامل. قل بالأوراق هذا صحن، هذا صحن، هذا قدر، هذا قدر، هذه ملعقة، هذه ملعقة، هذا إبريق، هذا إبريق، هذا كأس، هذا كأس، هذا كأس. بعد ذلك أنا راح نخدم مع التلاميذ. هاني قدامكم تطبيق قدامكم. قبل ما نبدأ في الكتاب دائما التطبيق، دائما التطبيق بالأشياء الملموسة اللي يشوفها الطفل بعينه أو يلمسها بيده. إيلين ما هذا؟ ما هذا إيلين؟ مطبخ. جيد، هذا مطبخ. هذا مطبخ. جيد إيلين. ماذا يوجد في المطبخ؟ ما هذا؟ هذا إبريق. إبريق. جيد. وهذا؟ كأس. جيد. وريني كأس إيلين. جيد، هذا كأس. أين الملعقة؟ جيد. ما اسمها؟ ملعقة. ماذا نفعل بالملعقة إيلين؟ ماذا نفعل بها؟ نأكل بها. نأكل بها. نأكل بها. أين نجد الملعقة؟ أين نجدها؟ في مطبخ. جيد. ما هذه؟ شوكة. جيد. ماذا نفعل بالشوكة إيلين؟ ماذا نفعل بالشوكة إيلين؟ نأكل بها. جيد. نأكل بها. جيد. ما هذا؟ طبسي. نقول له صحن. هذا صحن. أين هو الصحن؟ أين هو؟ في مطبخ. جيد. أين نجده؟ نجده في مطبخ. جيد، أحسنتي. أين الإبريق؟ نعم، أريني الإبريق. جيد. ماذا نفعل بالإبريق إيلين؟ نفرغ بها الماء. جيد. نفرغ بها نفرغ بها الماء ونشرب من أين نشرب؟ من الإبريق أم من الكأس؟ كأس. جيد، أحسنتي. أين نجد هذه الأواني؟ أين نجد هذه في مطبخ. جيد. أين نجدها؟ في مطبخ. جيد. إيلين لو كان نقول لك ضعي لي كل شيء على الصورة المشابهة له. ضعي لي كل شيء على الصورة المشابهة له. لاحظي إيلين، أنا وضعت لك الإبريق والصحن والكأس والملعقة والقدر. ضعي لي، سمي لي الأشياء على الورقة. سمي لي. ما هذا؟ هذا مثل هذا ما اسمه؟ هذا اللي قلتيه لي الآن. إبريق. إبريقا. جيد. هذا مثل هذا. فهمتي؟ ما هذا إيلين؟ هذا نقول دائما هذا بالإشارة هكذا دائما. هذا إبريق. جيد إيلين. وهذا؟ طبسي. نقولوش طبسي، صحن. مش نقولو صحن. هذا أعيدي. هذا صحن. هذا صحن. جيد. هذا إيلين؟ كأس. أحسنتي. هذا كأس. أحسنتي. هذه ملعقة. هذه ملعقة. أعيدي. ملعقة. قولوا هذه ملعقة. نقول هذه بالإشارة. هذه ملعقة. جيد. وهذا؟ هذا
قدر. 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 أعيدي من الأول. هذا من الأول. هذا مطبخ. بالإشارة إيلين، نستعمل الإشارة. نعم، هذا مطبخ. مطبخ. هذا هذا إبريق. إبريق. هذا هذا هيا بنتي. هذا هذا صح. صحن. جيد، أحسنتي إيلين. هذا صحن. أعيدي. صحن. ممتاز. كأس. هذا هذه الكأس. هذا الكأس. كأس. كأس. جيد. وهذا هذه عفوا هذا ملعقة. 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 ممتاز. هذا قدر. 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 ممتاز. هكذا أمهات مثل ما لاحظتم مع التلميذة، نبقى نعيد بالأشياء الملموسة وكذلك بالأشياء المرئية. الطفل يحب هذه الأشياء مع الإعادة والتكرار، مع الإعادة والتكرار، مع الإعادة والتكرار. كما لاحظت هنا في الصحن قالت لي طبسي عادي جدا، انت فقط صحي لها. قلت لكم الطفل في المطبخ راح يسمي لكم الأشياء عادية كما بالدارجة، فقط احنا المعلمة تبقى تصحي لهم. هذا إبريق، هذا صحن، هذا كأس، هذه ملعقة، هذا قدر. لاحظوا معي مع التلميذة الآن. لاحظوا مع التلميذة الآن راح نطلب منها تبدأ تضع الأشياء الملموسة فوق الأشياء المرئية، فوق الأشياء الملموسة فوق الأشياء المرئية. ابدأي إيلين، ضعي لي الأشياء الموجودة في هنا على الأوراق، ضعي لي كل شيء وسميه لي. هذا كيفاش قلنا يسموه؟ إبريق. جيد. أين الإبريق؟ ممتاز، إبريق فوق الإبريق. جيد. ما هذا؟ واش قلنا يسموه؟ هيا بنتي. صح. صحن. جيد، ممتاز. صحن فوق صحن. ممتاز. كذلك ما اسمه؟ جيد. أين الكأس؟ ممتاز إيلين، ممتازة، شطورة بنتي. أين الملعقة؟ جيد. ما هذه؟ ملعقة. ملعقة. ممتاز، ملعقة. ماذا بقي لنا؟ ماذا بقي لنا إيلين؟ ماذا بقي لنا في الصورة الأخيرة؟ قدر. أين القدر؟ أين القدر؟ أين صورة القدر؟ أين صورة القدر؟ جيد. ضعي القدر فوق القدر. ضعي القدر، ضعيها إيلين. ضعي الصورة، جيبيها، ضعيها فوق القدر. لاحظوا هنا أنها أنا متوفرتش ليا قدر باش نجيبها في الأشياء الملموسة. بقات البنت تبحث عن الأشياء الملموس، عن القدر الملموس. يعني لا كامل جبناهم، شوفوا كامل جبناهم ملموسين وضعناهم فوق الصور. فقط القدر ما توفرش لدي. الطفلة بقيت تبحث عن القدر، يعني ما توفرتش ليا. وهكذا نضع القدر فوق القدر. بعد أن قمنا بالتطبيق مع الأولاد، بالنسبة للأم تقوم بها في المطبخ تاعها، أو المعلمة تقوم بها هكذا في القسم. إذا توفرت لها حضرت هذه الأشياء لا بأس بذلك. إذا ما توفرش لها تحضر الأوراق وتعلقهم في السبورة، وتبدأ مع التلاميذ تسمي لهم الأشياء بالواحد بالواحد بالواحد. ما هذا؟ تبدأ بالمطبخ، هذه الأشياء نوجدوها في المطبخ وتروح بالعقل. هذه ما اسم هذا؟ إبريق. ما اسم هذا؟ ماذا نفعل به؟ ماذا نضع فيه؟ نأكل فيه، وهكذا وهكذا حتى نوصلوا للنهاية، ويوصلوا كامل التلاميذ أنهم يحفظوا هذه الأشياء المتواجدة في المطبخ.
بعد ما تطرقنا للدرس التطبيقي اللي مش راح ياخذ منك أكثر من ربع ساعة 20 دقيقة في المطبخ أو في القسم مع المعلمة، نأتي إلى الدرس. يفتحوا التلاميذ كامل الصفحة في الصفحة هذه، وتقول لهم معلمة تدلهم مراجعة خفيفة إذا كانت الأم قامت به في الصباح مع الطفل، في المساء تقوم مع بالدرس في الكتاب، أو المعلمة إذا قامت به كذلك في الصباح دير الدرس في المساء أو غدوة من ذاك. فقط دلهم مراجعة، ما ننساوش تقول لهم سموا لي الأشياء الموجودة في سموا لي الأشياء الموجودة في الكتاب. يبدأ التلاميذ إيلين سمي لي الأشياء، إيلين سمي لي الأشياء الموجودة هنا. ملعقة. لاحظوا مع التلميذة أنها ما زالت ما حافظتش ملعقة، وهذا عادي جدا، هذا عادي جدا، يعني مش فقط نطق المعلمة تصحي لها في الكلمة حتى تحفظها جيدا، تبقى تصحي لها في الكلمة حتى تحفظها جيدا. كذلك إلي مهاب هذا قدر. جيد. هذا إبريق. جيد. هذا صحن. هذا كأس. جيد. الآن إيلين ربطي لي الأشياء المتشابهة. نربط هكذا الأم تقوم بهذا التمرين مع طفلها، هكذا تقوم الأم وتخلي له حرية الربط باش تشوفوا لها إلى ولا يعرف ولا ما زال. لاحظوا التلميذة كيف قامت بالتمرين لوحدها، فقط مراجعة خفيفة. جيد، أحسنتي إيلين. كأس مع كأس. جيد، أحسنتي إيلين، شطورة بنتي، برافو، شكرا. بعدما كنا تطرقنا إلى الدرس التطبيقي مع الأطفال، الأدوات المطبخية وتعرف عليهم وطابقهم، ومن بعد درنا الدرس النظري في الكتاب مع التلميذة. كما لاحظتم رسمت هذا الشكل، هذا قادر أي أم تصنعه في المنزل تاعها، ورقة ودير صحن مكان الصحن، مكان الكأس، مكان الملعقة، ومكان الشوكة، وتأتي بهذه الأشياء يتعلم منها الطفل. يتعلم، هذه أعجبتني أنا هذه الفكرة، حبيت نشاركها معكم. الطفل يتعلم يحافظ على المكان تاعو، ينظمه كي يقعد ياكل مليح. نبدأ مع التلميذ، نقول له انتظر محاش، نبدأ نقول له ضع الصحن في مكانه، ضع الصحن في مكانه. جيد. هذا ما اسمه صحن. نعم، هذا اسمه كأس. جيد. شوكة في مكانها. لاحظوا الدقة في وضع الأشياء، كما رسمتها كما راه يوضع فيها، هكا يولي الطفل تاعك يقعد في مكانه، يولي يرتب الأشياء تاعو مليح. بعد أن انتهيت من الدرس وشفتوه تطبيقي وشفتوه في الكتاب، إن شاء الله نكون وفقت في شرح هذا الدرس، وإن شاء الله تتوفقوا كذلك مع أبنائكم. إلى اللقاء، إلى الملتقى إن شاء الله مع الدرس المقبل. كذلك لا تنسوا الاشتراك بالقناة منارة المعرفة، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد وتعم الفائدة لجميع الأمهات. مع السلامة.